السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احنا غنزومو لكم واحد la terrasse كبيرة هنايا ديال واحد القهوة، هانتا ديما خاوية ديما خاوية. دابا les cafés chopes قتلوا les grands cafés، les cafés دابا الكبار هما غير كيتشمشوا. المهم حنا غادي نقربوا ليها نزوميوها شي شوية باش تبان لينا، لحقاش مع هاد الشعا ما كيبانش مزيان. ها هي قهوة ما فيها حتى واحد، la terrasse فيها خاوية تتصفر. وحدة أخرى حداها شادة عليها حتى هي نفس المشكل، خاوية خاوية خاوية، فيها غير مولاتها مرا وحدة جالسة فيها. المهم خاوية. ها الأخرى حداها حتى هي كتصفر، ما كاينش اللي كيجي يساومهم حتى في نص قهوة. وهنا عاوتاني غادي تمشي لواحد القهوة أخرى هنا على اليمين حتى هي vide. ودابا هادي 11 ديال النهار وباقي كلشي خاوي. وغدا ان شاء الله ندير لكم واحد la vidéo اخرى على حساب الاخرين les cafés chopes باش تعرفوهم تشوفوهم شحال عامرين. الى الملتقى.